فك الحزام، إرفاع القطعة المعدنية المتحركة، ثم اسحب الجهة المقابلة من الحزام. أنفاس يأخذ الحزام ينقل الارتفاع. إذا استمرت الضرورة لتزييد كومبلكسيتي الطوال، فإن أقنعة سوف تتغير بشكل بارد إلى اللوحة التي فوق ذلك. Reloading oxygen supply must will not come automatically ثم التعرض تسحب القطعة نحو الكومبيوتر. كل محاسبة وزير تستعمل فيها oxygen ضغطها عالي والتفتح والتنفس بطريقة طبيعية. ليس معسكر يمارس الضعف الجيد له. اسحب بضغط المريض رأس وقوم بتعديل القدر والتعديل النشطة. ليس في حالة الطوارئ تطبيق الطبقات المضاءة سترشدكم إلى المخارج. In an emergency, the floor path illumination will guide you to the exits. تعليمات فتح تلك المخارج موضحة على كل مخرج منها. Instructions on how to open the exits can be found on each exit. إذا ما استدعت الضرورة لإخلاء الطائرة يجب اتباع تعليمات طاقم الطائرة. If evacuation is required, follow the cabin crew instructions. توجد سترة انتباه تحت مقاعدكم إذا كنتم على درجة رجال الأعمال أو الدرجة السياحية. A life jacket is located under your seat in business and economy class. وعندما يطلب منكم تركب الطائرة استعمالها أخرجوها من مكانها، اسحبوها من الغلاف ووضعوها فوق رؤوسكم. Fasten the strap around your waist at important time. والسفرة النشأت فقط عند مبادرة هذه الطائرة لنفخ السفرة. يسحب الخط الأحمر في القوة وينفخ في الصوت إذا دعت الحاجة. Inflate your life jacket only between the aircraft level to inflate for further on the red cable or blowing the mouthpiece if necessary. يسحب الطرف الأصفر لإضاءة الإصباح قائدا على الرؤية السليمة. يكون باليارة سوف تعطي some comfort in the water. وأيضا توفير خدمة نجاة وسبب خاصة بالطائرة. Life jackets and cars with water provided in abundance. إطلاق التعليمات السببية التي تطلق في مقاعدكم لا يعالج الحياة بعد الاتصال بها. بذلك تعلمكم بحياتكم في المخارج. يجب الابتعاد عنها قبل الإقلاع. The safety part of the security details important safety information. Familiarize yourself with this position now. كما نذكركم بوجود رائحة في حالة الطيران خارجة All Etihad flights are now excluded. يمنع تدخين المنع الباردة شديدة في حال الطائرة والإنسيتيات المزودة بأجهزة حساسة لكشف الدخان. إذا هربت الأجهزة لكشف الدخان أو عدم الالتزام بهذه التعليمات يعتبر خطأ. وضع حقائبكم اليدوية في الخزائن العلوية أو تحت المقعد. All carry-on items must be secured in the overhead stowage or under the seat. لا إغلاق جميع الأجهزة الإلكترونية المزودة الخاصة بالإرسال مثل التلفزيون والأجهزة المزودة بخدمة الواي فاي والبلوتوث أو اختيارها للاستخدام أثناء الطيران. Now switch off all electronic transmitting devices such as mobile phones, Wi-Fi-enabled devices, or subject to flight reports. استخدامك للأجهزة غير مسموح به حتى يتم إطفاء علامات عدم استخدام الهواء. Use of these devices is not permitted until the whole mobile sign is switched off.
دارين الأقلاع وجدتكم بأحسن التقاليد وفيكم بالأحكام هذا ظهر التقاليد وضعها يعني وحدة التحكم الجديدة وطاولة الطعام يتكلم المخصص والنظام يتجاوز Preparation for takeoff, ensuring that your seatbelt is securely fastened, seat back, upright, and essential transmitting snow and window blinds open. سيكون موفقا طبقا للمرور عبر المقصورة بإجراء تدخل الكمبيوتر. Your cabin crew will now pass through the cabin to carry out a final check. أشكركم حسن استماعكم ونتمنى لكم رحلة ممتعة مع اتحاد الطيران. We thank you for your attention and wish you an enjoyable flight with Etihad Airways. That one. Choose this one. I will choose. Cabin crew seats for departure.
So then we're going to make faster. Yes. But it's almost a little bit big, right? A little bit big. Yeah, just like later that is Philippines. Welcome. Have I missed it? Yeah, a little bit. Little bit.